السلام عليكم، السلام ورحمة الله. كي راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاد النهار غادي ندير معكم واحد جوج وصفات. عندي هنايا واحد الوصفة ديال البطاطا، هذه بطاطا مسلوقة. عندي واحد نص كيلو ديال البطاطا مسلوقة غير هاد الصغيرة، كنسلقها بالقشره ديالها وكنقيها. عندي هنا قزبر ومعدلوس وواحد المعلقة ديال الدقيق، معلقه ديال الفرينة او ال force، يعني force فرينه. عندي توابل هنايا، عندي شوية ديال الزعتر وفلفل اسود والملحه وسكينجبير والتحميره، يعني راس معلقه التوابل، واحد البيضة وصافي والزيت. المهم كنحك داك البطاطا، كانت عندي باردة، نحكها في الحكاكه وعاد كنخلطها مع المقادير الاخرى. المهم وكنديرها خبيزات، راه كتجي بنينه، كتجي لذيذة يعني بهاد الطريقة هذه. تبعوا الطريقة غادي تعجبكم هاد الطريقة هذه، يعني بلا ما تديروها في la chapelure، في la chapelure ولا في البيض ولا في الدقيق، ولا غادي تشوفوا الطريقة غادي تعجبكم. انا عندي هاد التحميره هذه صدقت لي ماشي مزيانه. انا راه معلقه ديال الدقيق، معلقه كبيرة درتها مع داك البيضة. المهم كنزيد كلشي وكنخلط عاد. المهم قلت لكم هذيك التحميره انايا درتها وجات لي حمراء بزاف، يعني نتوما الا عندكم تحميره مزيانه ديروها، ولا تقدروا ما ديروهاش كاع، ديروا تكتفيو غير ب الابزار او حبه كحلة او فلفل اسود، كل واحد كيفاش كيسميلو، ومع سكينجبير، مع تقدر دير الكمون. المهم انا درت غير التوابل هادو. المهم كتخلطوها مزيان البنات، ديروا معاكم اللايك، الله يجازيكم بخير. المهم كتخلطوها مزيان، كتخلطوها شتي كتجي حمرا بزاف. عندي هذيك التحميره انايا حمرا بزاف. المهم كندويرها، كنديرها كويورات، وكان يعني كنقرصها وكديرها بلا ما كنديرها لا في الدقيق ولا في la chapelure ولا في حتى شي حاجة، يعني كنكورها كنقرصها بيديا وكنديرها في المقله. المقله كديروا فيها الزيت، يعني ما تكثروش الزيت، يعني ماشي تغمروها بالزيت بزاف، يعني غير شوية ديال الزيت كندير في الاول صافي. وراه ما كتهز لا زيت لا والو، كتجي لذيذة واحد البنه فيها مزيونه. المهم هاد الطريقة هذه كتجي لذيذة بصراحة، انا عجبتني هاد الطريقة هذه احسن ملي كنديروا المعقوده، يعني كديريها كتنويوها في هذيك العجينة اللي فيها الخميره وهذاك الشيء، هكا صحي احسن من داك الخميره. يعني كنديروها بالخميره وكنديروا فيها التوابل، يعني مع الدقيق ومع الخميره وداك الشيء، عاد كنلويو فيها هاد المعقوده. ولكن هكا بهاد الطريقة جات لي انا احسن، ما كتهز لا زيت لا والو، الطريقة كتجي مزيونه. وكل واحد وشنو كيعجبو، اللي عجبو هاد الطريقة هادي، كاين اللي عجبو الطريقة الاخرى. هاد المعقوده يعني بزاف، كل واحد وكيفاش كيدير الطرق فيها بزاف، كل واحد كيفاش كيديرها يعني. وغادي ندوز للوصفه الثانية. الوصفة الثانية هنايا عندي الكوسه او القرعة الخضراء، واحد الحبة منها، واحد جوج حبات ديال الجزر محكوكين، هذا الشيء كلشي محكوك. عندي البصله هنايا، البصله مقطعها رقيقه، وفلفله حمراء كانت عندي انا في الفريغو مقطعاها، واحد جوج فصوص ديال الثوم، واحد المعلقة كبيرة ديال المعدنوس. المهم التوابل هادو كاملين كنديرهم، هما هادو المقادير يعني. المهم كتجي بنينه هاد الاخر الطورطيه، يعني بالخضره، يعني طورطيه بالبيض، كتجي صحية بصراحة. انا هذا هو العشاء اللي كندير، يعني كندير هكا طورطيه بالخضره، شي شليضه مع هاد المعقوده ديال. البطاطا، كتجي صحية بصراحة. المهم كتجي بهذا الشكل هذه، كتجي روعه. البنات نتوما انا دابا كاين اللي كنمشي عند اصحاب القنوات كندير المشاهدة وكندير التعليق وكندير ال like، يعني في نفس الوقت، يعني كندير المشاهدة داك 3 دقائق وما الفوق، 4 دقائق وعلى الاقل. بصراحة انا دائما كان الفيديوهات اللي قصارين كنكملهم، فيديوهات اللي طوالين بزاف كندير اللي في الاستطاعة ديالي، كندير فوق 5 دقائق وكندير ال like وكندير المشاهدة ويعني والتعليق في نفس الوقت، وكنخرج عاد. وكاينين شي وحدين اخرين اللي كيجيو، يعني كيجيو لعندي انايا كيديروا غير التعليق كيمشيو، يعني حتى كنمشي لعندهم عاد كيوليو يجيو عاود يديروا المشاهدة هكا. لا، يعني خاص هكا ديروا نفس الوقت، ديروا في المشاهدة والتعليق وال commentaire، ديروا في نفس الوقت بلا ما كتمشي حتى نجي عندكم عاد كتجيو. انا راه كنمشي كندير، يعني كندخل يعني في خاطري، يعني يعني عارفه شنو كندير. المهم هنايا راني خلطتها بجوج بيضات. المهم هاد الطورطيه راني خلطت داك الخضرة اللي طيبتها، كنخلطها بداك جوج بيضات وكنديرها في هاد المقله، يعني كنديرها كنساويها على المقله كاملة. وسمحوا لي يعني على هاد، يعني كنقول لكم انا اللي كاين، يعني ما كاناش نافقوا بعضياتنا. يعني انا كنتمشى بنيتي بصراحة، والله ما كنافقش. يعني دخلت الفيديو راني ما كنديرش انا داك ال commentaire صافي ونخرج هكاك، راه ما كيتحسب لكش انت. انا ما يتحسبليش داك ال like، كيتحيد المشاهدة. الا درتي داك اقل من دقيقة راه ما كتحسبش المشاهدة، وحتى كان يعني من بعد وعاد كترجعي ديري ديك المشاهدة، يعني 2 دقائق ولا داك 3 دقائق راه ما كي والو. المهم على الاقل بنادم يدير الخدمة يديرها نيشان في مرة واحدة، نعاونوا بعضياتنا، المعاونه غير مزيانه. راه ما عاوناش بعضياتنا راه حنا كنكونوا مازالين يعني ما متفاعلينش، القنوات ما متفاعلينش، ومازال ما عندكش المشاهدة حقيقية، مازال يعني كتكوني مازال محطمه. يعني لما عاوناش بعضياتنا راه ما غاديش نطلعوا، غادي نبقاو غير بلاصتنا كندورو. والله سمحوا لي على هاد الهضرة كاملة، ما المهم انا كنقول لك الشيء اللي في قلبي وصافي. وشكرا لكم على التفاهم ديالكم. المهم انا كنقلبها، نتوما تقلبوها باش ما كان. انا جلخت كاع البوطه منين قلبت بالتفصيل. المهم نتوما كتقلبوا البغطه ديال الغطا ديال شي مرميطه وديال شي حاجة وصافي. المهم هكا المعقوده ديك الخبيزات ديال البطاطا كيجيو على هذا الشكل، وهذيك الطورطيه نتاع الخضرة بصراحة كيجي المذاق روعه، ما تشبعوش منها بصراحة. هذاك هو العشاء مع شي كويس ديال العصير ولا كاين عشاء يعني متكامل وعشاء صحي بصراحة. والبنات شكرا لكم تبارك الله عليكم وبالسلامه، وخليتكم على خير.